السلام عليكم ورحمة الله. كنتمنى الجميع يكون في أحسن الأحوال. هذه واحد الهميزة جديدة معنا، واحد البرطمة ممتازة ورخيصة وجات في موقع مزيان اللي بغي، خصوصا اللي كيقلب على الهدوء والطبيعة وفي نفس الوقت ما بعيداش بزاف على المجال الحضري. هذه واحد البرطمة كاينة في أوريكا، ما بعيداش بزاف على منطقة العقرب، تقريبا غير واحد 5 ديال الدقائق. رخيصة ومزيانة مصلوحة، ما خاصهاش بزاف في la finition. المساحة ديالها 70 متر مربع، ملكية. بالنسبة للثمن ديالها فمولا كيطلب فيها 13 مليون ديال سنتيم، 130 ألف درهم. لا غلا على مسكين. كنتمنى حظ موفق اللي بغى يتوكل على الله ويشوفها، ونخليكم تكملوا الفيديو وتشوفوا البرطمة من الداخل. وبالنسبة لأي تفاصيل أخرى اللي بغى يمشي يشوفها في البلاصة فما عليه إلا يتواصل على رقم الهاتف ديال مولاها اللي غادي تشوفوه تحت الفيديو في العنوان. دلوقتي بقى دقيقة. كنعاود نذكر برقم الهاتف ديال مولاها اللي بغى يتواصل معاه يمشي يشوفها في عين المكان او لا اي استفسار اخر، فراه رقم الهاتف كاين في العنوان ديال الفيديو مباشرة تحت الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.